Merci, oui. Non, j'ai pas filmé à l'extérieur. Vous allez où, pardon? En face. Là, En face. Oh là là. Oh là là. Oh là là. Attends, je vais aller devant. Oh, bonjour. Je vais aller devant, comme ça je te prends pas. Ouais, merci. Alors, je vais vous demander de mettre tous vos objets personnels dans un casier, tous les téléphones portables, s'il vous plaît. D'accord. Et la caméra. Ok. Alors, juste par rapport à la caméra, est-ce que c'est possible de filmer le début avant d'entrer dans les salles? Avant d'entrer dans les salles, il n'y a aucun souci, c'est juste dans les salles. D'accord. Ouais. Du coup, je vous laisse mettre vos effets personnels dans un casier. Ok. Et réfléchir. Ok. البنات احنا دخلنا، المهم عاوتاني نفس الحاجه، صبروا نحط الحوايج وانا معاكم. البنات ما بغيتش ناخذ صحابنا. البنات المهم دابا رحنا في نفس البلاصه البارح، غادي تشوفوا معايا نفس البلاصه اللي درنا فيها الطياره اللي شفتوا معايا البارح. ودابا غادي ندير لكم فيديو اخر نتاع واحد l'expérience اخرى اللي déjà شاركت معكم شي حاجات تقريبا بحال بحال. ملي كتحلي عندك ساعه تحلي فيها دي الاخر اللغز الغاز et tout باش تخرجي من شي pièce، mais هادي elle est un petit peu développée، كي غنقولوا développée، فيها حتى sport تقدري ديري فيها بحال داكشي نتاع Fort Boyard ولا كي كيسميوه ديك جزيره العجائب وقيله بحال داك الشكل، فيها بزاف د الحاجات. Je sais pas est-ce que je peux filmer à l'intérieur, mais je vais essayer نفيلمي لكم le plus truc، يعني plupart ديال ال trucs اللي غنقدر نفيلمي لكم. المهم يلا معايا، انا نقلب لكم كاميرا بينا شويه. المهم ما غاديش ناخذ اصحابنا، mais غادي نصور لكم شويه. يلا المهم البنات la salle elle est super, fauteuil et tout. Alan Chan, Alan Chan, Alan Chan. Alan Chan. Chan. Je suis Les cartes vont vous servir tout le long du jeu. Dans chacune des cartes, il y a une petite identification. Vous allez en avoir besoin dans chacune des salles dans lesquelles vous allez rentrer. Votre premier réflexe en rentrant dans les salles, ça va être de scanner vos cartes le plus vite possible. Plus vous mettrez de temps, plus vous perdrez de points. Et tant que toutes les cartes ne sont pas scannées, le jeu ne démarre pas, mais le timer tourne. Donc là, je vous donne les cartes et on va s'inscrire sur la borne. Donc on fait les quatre avant. On a qu'un seul. Il faut que les cartes scannent à l'entrée de la salle. Ah, ok. D'accord. Je vous laisse venir avec moi. Ok. Dans chacune des salles, le scanner il va ressembler à ça. À aucun moment il est caché dans la salle. Donc le premier réflexe c'est d'aller vers le scanner. Ok. Pour scanner, vous aurez juste à poser votre carte dessus. Regardez vos cartes. Il y a des numéros. Du coup, là, pour l'inscription, on va le faire dans l'ordre. Après, dans les salles, il n'y a pas d'importance. D'accord. Carte numéro 1. Allez-y. On fait un sourire avec les yeux. Ouais. C'est ça le sourire. Ils sont sérieux. Un prénom ou un pseudo? Ah, Jisoo. Jisou. Et votre âge? 52. Il a oublié. Il a oublié. Je suis. Le vrai ou? Non. Vous avez le droit de tricher tant que C'est plus grande, moi. majeur. C'est vrai. Je suis plus grande que Jean-Claude. Il faut me respecter, hein. Mais c'est normal que tu aies les yeux juste ici. Là, là, qu'est-ce que tu fais, moi? Ah, je suis. La clé derrière. RLK. RLK. C'est quoi ces prénoms que vous avez pris? 32. Pour tout le monde me respecte ici. Numéro 3, c'est bon. T'as réfléchi au prénom ou sinon on peut faire. Bah non, c'est toi. Je peux te filmer là maintenant, t'as le masque? 28, oui. Ouais. C'est la dernière. Ouais, c'est bon. Putain, j'ai chance. Ouais. Parfait. Ce sera Anan. Je sais pas, j'ai pas. Anan Chan. Dans la star. La famille Chan. On a 28 ans. Merci. Ah non, 29. Désolée. Aïe aïe aïe. J'ai oublié, t'as fait peur. Aïe aïe aïe. Alors, c'est pas grave, on a le droit de tricher, hein. C'est parfait. Je vous laisse. C'est 91. 91. Ah, ils avaient la même année. Ah oui. En fait, il est en Premier canapé, je vous donne les consignes de sécurité. D'accord, merci. البنات رحنا دخلنا درنا ديك الشيء mais دوزناها مخير. غادي نوري لكم داك ساعاتي الورقه النقط اللي درنا. دوزنا درنا des jeux، malheureusement ما نقدروش نوريوهم حيت ملي كتدخلي الا وريت لكم le jeu كي داير وديك الالغاز اللي حلينا ودزنا des lasers خاصنا ما نحاديوهمش، خاصك تهبطي لتحت. صبروا نقلب لكم الكاميرا تفهموا. C'est C'était vraiment magnifique et دزنا des lasers et tout. En fait, il fallait pas les toucher وبزاف د الحاجات، يعني ما خاصكش تحاديهم ب le corps ديالك et tout, sinon ما غادي تخسري. المهم بزاف د الحاجات. La lumière est chelou. Tu vois pas la lumière, comment il est encore? C'est un vieux lumière. Bah, ouais, non, ouais, t'as fait un truc bizarre, hein. ما علينا، vraiment دوزناها واعره. En plus de ça, شي واحد الحاجه اللي différente, différente, différente على كل شيء. Vraiment, on était super contents. درنا واحد les efforts ما تصوروش، درنا des sports اللي ما تصوروش. مراد كان crevé حتى شداتو التقيه. مراد, t'as toujours envie de vomir. Putain, j'avoue. J'avoue, j'ai fait tellement de sport que ma tête, elle arrêtait pas de tourner pendant un moment. Parce qu'elle Ça n'a faisait jamais trop fait de longtemps. sport, oui. Vraiment. Oui. Vous m'avez pas pris. Non, mais. Comment? Mais non, c'est ça qu'elle a Je rigole. T'es malade ou quoi? Je l'ai fait exprès pour. Vous m'avez pas pris. Voilà, المهم كان super bien. غادي ن expliquer لكم tout après ملي غادي نجلس ونكون calmée. دابا خاصني نكمل la journée وغادي نشرح لكم كلشي ونوري لكم وريقات وداكشي كله ونوري لكم من برا ونعطيكم l'adresse et tout. غادي تلقاوه في صندوق الوصف, bien sûr, السميه، l'adresse ديالهم. Voilà, tout, tout, tout. Aussi bien هاد اللعيبه اللي درناها. Voilà, escape game هذا زوين الا بغيتو ديروا مع صحابكم، مع العائله et tout. Vraiment, c'est un truc de malade الا جيتو هنايا ensemble, entre amis. ولا c'est Aérokart à Argenteuil. Aérokart à Argenteuil, oui, il est là. Ouais. Aérokart à Argenteuil. Voilà. هو هنايا، ها هو السميه كيف كتشوفوها حدايا. شفتوا Aérokart? Voilà, c'est ça, c'est ça. Voilà, Aérokart Argenteuil. En fait, غادي تلقاو كلشي في la barre d'infos, toutes les informations en barre d'infos, l'adresse et tout, le téléphone, فين جا, l'adresse, tout, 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 toutes les informations تلقاوهم en barre d'infos. ودابا غادي نقول لكم نشوفكم من بعد. يلا ها انتم، ها حنايا الاصدقاء، ولكن راهم بالماسك على داكشي ماشي مشكل. هما هادو صحابنا. Et ben voilà, ها هو l'équipe ديالنا سميتو حنان شانيل. ها هو l'équipe ديال حنان شانيل. Voilà, ها هما الناس الاخرين اللي دازو. Vraiment زوين. ها هو الطابلو ديالنا tranquille. هانتوما هذا اللي ماشي داكشي نتاع الفضاء. Et oui, كاين pas mal de trucs هنايا à voir. Vraiment مصايبين هادشي مزيان، زعما ديك الطوموبيلات اللي كيمشيو في الفضاء et tout, ça fait toujours plaisir. La NASA. Voilà la salle عندهم Aérokart Argenteuil. اللي بغات تجي هنايا, vraiment, c'est amusant. دوزو مع صحابكم et tout, super, vraiment, c'est super. البنات كاين حتى ال karting. Normalement, j'adore, ouh, j'adore le karting. Prochaine fois. Wouh. Waouh, le karting زوين عندهم. Merci, super. Les filles, c'est ça. هذا هو ال Aérokart من l'extérieur, c'est ça. Il est magnifique, il est à Argenteuil. Vous pouvez venir ici pour profiter de moment. بنات غزوله ديالي، بغيت نشارك معكم واحد الوجبه سريعه جدا وزوينه زوينه زوينه بزاف. غادي نحتاجو فيها، المهم المكون الاساسي هو هاد les pâtes هادو اللي كيكونوا كبار، كيسميوهم pâtes coquillage ولا هاد pâtes conchiglioni ولا ما عرفت شنو هذا. المهم دايرين بحال les coquillages كبار باش نعمروهم. ونحتاجو la sauce tomate اللي غادي نفرشوها قبل والفرomاج ديال ricotta. Sauce tomate احسن ماركه هي هذه نتاع موتي، كتلقاوها في Carrefour, Auchan، كلشي. فيها 400 غرام الا كنتو يعني ثلاثه د الناس ولا جوج الناس بحالنا، sinon زيدوا الكميه على حساب حجم العائله. ونحتاجو بصيله وحده، ونحتاجو جوج فصوص ديال الثومه، ونحتاجو واحد شويه ديال السكر على ود la tomate باش يحيد هذيك الاخر ديالها. نحتاجو البابريكا اللي تسالات لي ونسيت ما جبتهاش، ونحتاجو شويه ديال ال piment. انا غادي ندير غير شويه ديال ال piment، ما عنديش بابريكا. ونحتاجو ال basilic بودره، mais انا ما عنديش بودره، عندي هكذايا، alors غادي ندير هكذايا. ونحتاجو شويه ديال البزار وشويه ديال الملحه وشويه ديال الزيت البلديه. دابا اول حاجه اللي غادي نديروها هي نسخنوا واحد المقله اللي نصوطيو فيها شويه د البصله، الزيت. المهم ملحه، ديك البزار، المهم اي حاجة درتها في هذه المقله غادي نشاركها معكم. غادي نزيد نحط هنايا les ingrédients اللي غادي نحتاج. Bien sûr غادي نحتاج les épinards، حتى هما نديرهم هنايا في المقله مع البصله. Les épinards، هاد la recette هادي غادي تكون يعني كيف غادي نوجدوها ب la sauce tomate، وهادو يتعمروا ب les épinards والريكوتا. هاد ال fromage هذا الريكوتا اللي غادي تجبروه في كارفور، في اي بلاصه. Voilà، المهم غادي يجيو معمرين بحال هكا، غادي يجيو végétariens. بغيتي تزيدي معاه اللحم ولا ال thon، انا وقيله نزيد معاه ال thon parce que مراد وسام كيبغيو ضروري اللحم ولا الحوت ولا حاجة بحال هكذا في les plats. Alors يا اما ندير البيضة à poêle هكذايا، البيضة مقليه، يا اما غادي ندير لهم ال thon. كنخاف يبدلوا المذاق، c'est mieux نديرهم هادو végétariens وندير لهم البيضه à côté. Voilà، هادشي اللي غادي ندير وصافي. المهم غادي دابا نقليهم وكلشي وانا معكم حبيباتي. المهم اول حاجة غادي نديرو هي الزيت البلديه. هادي درت 2 معالق كبار. المهم غادي نسخنوها شوية صافي مع المقله، كانت déjà سخونه. وعندي هنايا البصيله قطعتها، normalement تقطعوها finement على هادي هنا فين قدرت، عينيا تعماو ضرتني بزاف. كتخليو الزيت حتى تسخن، نزيدو عليها البصله ونحكو عليها الفصوص ديالنا الثومه. المهم جوج فصات ديال الثومه، انا عندي هذه رقيقه الوسطى، كتعجبني انا الثومه، نتوما ديروها جوج فصوصه. ايوا نضيفوها وزعما بحال نقليوها هنايا في هذا الزيت. Voilà غزيولات، راني حكيت عليها الثومه، دابا نقليهم شوية بحال هكذايا. المهم حتى يبداو يدبالوا معنا وغادي ترجعوا معايا نوريكم شنو نديرو. ساهله مهله الوصفه، la recette سهلة وكتجي ال présente ديالها في الاخر كتجي زوينة بزاف. المهم غادي تجربوها تعجبكم. المهم غزيولات ديالي، بحال هكذا دابا البصله راهي دبلات معانا، دابا نزيدو عليها sauce tomate. وقبل ما نزيد عليها sauce tomate بغيت نجاوب واحد الاخت اللي راهي عندي في القناه. سمعتني قلت لكم هذه la cocotte، لا راني جبرتها وهذه وهذه. المهم هذه la cocotte، وقالت لي لا راه هذه ماشي la cocotte، سيري تعلمي شي حاجة ولا ما نعرف، راه هذه طنجره. كنقول لك هذه la cocotte، واللي صايبوها كيفهموا احسن منك. La cocotte بغيتي ولا كرهتي، la cocotte c'est pas obligé انك ضروري تكون كيف بغيتيها انت. La cocotte اللي كتسد هذه واحد النوع د la cocotte، c'est pour ça كيديروا لها 235 اورو، على داكشي كدير 2350 اورو، 2350 درهم، على داكشي كدير داك الثمن، حيت هي la cocotte تقدري تدخليها الفران، ديري فيها الدجاجة محمره، ديري فيها اللي عجبك. مسمينها la cocotte، ماشي انا اللي مسميها la cocotte. Voilà، اما الكوكوت العادية اللي عندنا في اي دار نتاع الديور راه هذيك راه هي عندي حتى انا، mais راه هادي كدير نفس الخدمة ديالها ولا حسن. دابا هذيك rangette، هذه هي اللي غنستعمل. صافي، هذا كان توضيح صغير باش تعرف بلي راه سميتها la cocotte ماشي ولا باش ما تبقاش في الغلط. صافي البنات، هما دابا دبالو هنايا باش ما تحرقليش الثومه. Voilà، دابا غادي نضيف عليها ال pulpe ديال المطيشه، ماشي ضروري هذا ولكن اي pulpe عندك ديال المطيشه. Voilà غزوله ديالي، المهم هاد ال pulpe المطيشه نزيدو عليه حيت هادي 100% مطيشه ديال ايطالي 100%، ها هي مكتوبة فيها، زوينة بزاف. دابا في هاد البديع هذا ولا كي كيقولوا له الحديدة هادي، هاد البوطه هادي، نزيد فيها واحد ربع كاس ديال الماء ونضيفو عليه الكمية هكاك ديال 50 ml، 50 مليلتر ديال الماء، هي شويه. Voilà، ونخلطو باش هكا البصله ديالنا والثومه وهذا نديرو واحد la sauce. وهاد la sauce غادي نحتاجوها نفرشوها وهي اللي نحطو عليها les pâtes et tout. المهم غادي تجي زوينة هاد الاكله، vraiment غزاله، وجربوها ما تنساوش. هادو فين غادي تلقاوهم؟ تلقاوهم في كارفور، في Auchan مع les pâtes. فين كاينين les pâtes؟ هي تما فين كيكونوا ديك les pâtes italiennes. المهم دابا البنات مادام زدنا الماء وزدنا المطيشه، دابا غادي نضيفو tout ce qui est ملحه، البزار، ال basilic والبابريكا اللي هي التحميره، وشوية ديال الحار، وشوية واحد ال pince ديال واحد القبطه ديال هيدا ديال السكر، هي باش تهرس لنا ديك الحموضيه ديال المطيشه. وصافي، المهم نزيدو هادو وصافي، من بعد نخليوها هكا تطيب مع راسها شويه. المهم البنات دابا غادي نخليوها بحال هكذا تقلى، درت لها العطريه ديالها، درت لها كلشي. دابا نخليوها بحال هكذايا واحد 15 دقيقه، ولكن على العافية اللي مهيله، يعني غادي نقص لها ل3. Voilà، نخليها واحد 15 minutes بحال هكذايا اللي غادي تجلس كطيب على خاطر خاطرها. وباش ما ترشليش المطيشه partout غادي ندير عليها هاد الغطا. ونخليها شوية عليها على خاطرها 15 minutes. Voilà الغزيولات ديالي، la sauce كي كترجع من بعد 15 minutes، المهم كترجع ناشفة ما بقاش فيها المرقه et tout. المهم دابا غادي ندوزو نوجدو les épinards مع الفرماج ديال الريكوتا، هذاك اللي غادي نفارسيو به les pâtes. Les pâtes باقي راهم هنا، غادي نطيبوهم ونوريكم كيفاش طيبوهم باش نقدروا نعمروهم من بعد. الغزيولات ديالي دابا راني شعلت هنايا العافية دافيه، غادي نديرها دافيه، غادي نضيف معاها واحد المعلقة هكاك ديال زيت الزيتون ولا جوج معالق ديال زيت الزيتون، وغادي نحتاجو عاوتاني جوج فصوصه ديال الثومه، ونحتاجو les épinards اللي هما السبانخ ولا بالريفيه يغديون بالريفيه، السبانخ باللغة العربية الفصحى، وكسميتو بالدارجة البقوله، ياك البقوله بالدارجة، وبالفرونسي les épinards هما اللي غادي نحتاج. المهم غادي تشوفوا كونجليتهم parce que كيضيعوا لي دغيا في ال frigo، alors حطيتهم بحال هكذا في ال congélateur. ودابا غادي نستعملهم، نستعمل منهم 300 غرام البنات، اولا دايرين هذا انا نستعمل نص الكمية ولا بقات راه بقات. وغادي نسخن شوية ديال الزيت وغادي ندير فيه les épinards حتى يطيحوا يذوبوا، زعما يذوبوا وصافي يهبطوا ما يبقاوش وريقات بحال هيدايا، غيرجعوا هيدا دابلين. وديك الساعة نضيف عليهم شوية ديال البزار، شوية ديال الملحة، وحتى الاخر نضيف عليهم حتى يدبلوا كلشي، ونضيف عليهم نحك عليهم جوج تومات صافي. ومن بعد مني يدبلوا كلشي غادي نحطهم على جنب، من بعد نخلطهم مع 250 غرام ديال الريكوتا ديال الفرماج، هاد الفرماج كله هاد البواطه كاملة، من بعد نخلطهم مع les épinards حتى يطيبوا صافي. وداك الساعة ندوزو للمونتاج ديال كيفاش نبريباريو. وداك الساعة نسيت ما قلت لكمش نطيبوا les pâtes. Les pâtes البنات كيف غادي تشوفوا كيقولوا لك هنايا c'est indiqué le temps ديال cooking time من 10 دقائق ل 12 دقيقة. و في هاد les pâtes هادو باش نعمروهم وكلشي حيت غادي يدخلوا من بعد الفران. Alors شنو غادي نديرو حنا؟ غادي نطيبوهم 5 دقائق، يعني نفس نتوما اي les pâtes عندكم بغيتو ديروا بها هاد القضية غادي طيبوهم نص ديال ديك الدقائق اللي كيقولوا لكم تخليوهم، يعني نص الوقت. يعني الا كانت 10 دقائق تخليوها نتوما طيب هي 5 دقائق، الا كانت 12 دقيقة تخليوها هي 6 دقائق، فهمتوني؟ يعني نص طيبة. غادي نديروا لهم نص طيبة ودوزوا معايا نوريكم كيفاش نمونطيو هادشي. المهم دابا انا هنايا ندير السبانخ كيف قلت لكم. الغزيولات ديالي راني درت les épinards، انا نستنى عليهم يدبلوا. المهم درت كونت غير شوية ديال الملحة، دابا راه هادو كانوا هكذا، دابا راه هبطوا، يعني une fois غادي يدبلوا شوية بحال هادو التحتانيين كاملين، حيت كانوا في ال congélateur ما تنساوش، خليتهم وريقات هكاك باش يبقاو بحال طريين، احسن ما مني كنشريهم مطحونين ما كيعجبونيش، كيطلقوا بزاف د الماء هكذا احسن، كيكون فيهم ديك frais، كتحسي بهم frais. وحتى في الميكا ديالو انا فاش خليتهم بقاو مزيانين، احسن ما نحيدهم عاد نديرهم في شي ميكا اخرى، c'est mieux comme ça. حتى من الريحة ديالهم فيها الريحة ديال les épinards، الاخرين لا، اللي كيكونوا د ال congélateur ما كتشميش فيهم ريحه les épinards. المهم البنات هما طاحوا دابا في هاد اللحظة هادي راهم باقي باردين، راهم باقي فيهم شوية د البروديه، نخليهم شوية تدخل فيهم شوية الحرارة، ونضيف عليهم ملحة الابزار، ونحك فوقهم الثومه، ونخليهم واحد جوج دقائق هكذاك يدخلوا ببعضياتهم. وداك الساعة نخليوهم على جنب هيدا شوية يبردوا، وندوزو نصايبوا les pâtes ديالنا في ديك الفترة تاع 2 دقائق حتى هي. نيت غادي ندير دابا الكاسرونه فيها الماء، وندير les pâtes ديالي، هيدا يطيبوا 5 دقائق كيف قلت لكم، نص طيبة، ونرجع معكم مع les épinards. نكون درت لها الثومه والملحه والبزار. Voilà البنات les épinards ديالنا راهم طابو كملوا، دابا راه حطيتهم من هنا باش يسخنوا. و هاد les pâtes ديالنا المهم راهم هي نص طيبة، راهم ما طابوش كيف غادي تشوفوا، غير نص طيبة باش نقدروا نعمروهم. Voilà غزيولات ديالي من بعد ما داروا نص طيبة ديالهم كيجيو بحال هكا، يعني قاصحين ولكن محلولين شوية، يعني تقدري ديري لهم غير هكا يتيكارطاو، فهمتوا؟ و les épinards ديالي هما موجودين منسمين بالثومه والملحه والبزار. ودابا شنو غادي نديرو؟ دابا خليتهم بردوا شوية، هي شوية قليله. دابا غادي نشدو هاد ال fromage ricotta، غادي نخلطوه مع هاد les épinards في واحد الطاسه صغيرة، غنخلطوهم بجوج. خديت le plat ديالي، ال plat هكذا ديال اللي غيدخل الفران، un plat كيما داير. دابا عندنا la sauce tomate هنايا، تشوفوا معايا كاينه la sauce tomate هنايا، كاين les épinards هنا اللي غادي يكونوا مخلطين مع الفرماج، وكاين les pâtes هنا. شنو غادي نديرو؟ داك الخليط نتاع الفرماج مع les épinards غادي نعمرو بهم les pâtes من داخل، نفرسيوهم مزيان. وفي le plat هذا غادي نحطو sauce tomate هنايا في le plat كله، غادي نحطو sauce tomate، نغارديو غير شوية للزواق في الاخر. اسمحوا لي كيرجع flou. Voilà، كيف قلت لكم نكارديو sauce tomate هنايا، ومن بعد نعمرو نفارسيو هادو ب les épinards وال fromage ونستفوهم هنايا حدا بعضياتهم، وحده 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 وحده. المهم من ديك الكمية اللي غادي تكفيك، ومن بعد نزوقوها شوية ب la sauce tomate فحال هكذايا وصافي. بغيتي تزيدي الفرماج، بغيتي تزيدي شي حاجة زيديها، المهم كتزيدي اللي عجبك، sinon هكذا كيمشي. وبغيتي ترشي شوية البارميزون رشيه، غادي يعطيه البنه اكثر. صافي البنات، هي هذه la recette سهلة مهله. المهم دابا انا ندير الطريقة كيف شفتوا، sauce tomate في le plat، من بعد les épinards وال fromage يتعمر به les pâtes هنايا في الوسط، ونحطوهم وحده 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 وحده، وفي الاخر كاع نديرو شوية ديال ال parmesan. ال parmesan هو هذاك الفرماج اللي كنديروه فوق les pâtes. من بعد نسخنوا الفران على 180 درجه وندخلوهم 20 دقيقة باش les pâtes ديالنا يكملوا الطياب ديالهم. حبيباتي المهم هما عمرتهم كيف كيجيو farcis، دابا راه كيجيو بحال هكا. المهم حطيتهم n'importe comment، نتوما صايبوهم كيف بغيتو. المهم زوقوهم tout droit ولا ديروا اللي بغيتو. انا عمرت حتى الجناب اللي كانت عندي هذه خاويه، هاد البلاصة خاوية راه عمرت فيهم، بقى لي les pâtes وبقى لي حتى التعميره. وغادي نعمر هادو نحطهم هكذايا حتى ندير نهار اخر، نديرهم في ال congélateur، نهار اخر مني ندير يكونوا عندي موجودين. صافي دابا خليت هنايا شوية ديال la sauce tomate باش ناخذها ونزوقها بحال هكذا من الفوق، نحطها عليهم بحال هكذايا من الفوق عليهم كاملين، فهمتوا؟ هكذا نقطة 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 ولا شرطه هكذايا عليهم كاملين، ومن بعد نزيد البارميزون وندخلهم الفران على 180 درجه. d'ailleurs نسخنو ونشوفكم من بعد 20 دقيقة. Bisous البنات. صافي البنات، les pâtes ديالي لين يساليو، انا كنقلي البيض كنقلي بحال هكا، درت له ملح وشوية د البزار. المهم غادي نقليه شويه، المهم راه مقلي مزيان زعما vraiment كيعجبني انا بحال هكا، وحتى حنا في الدار كاملين كيعجبنا بحال هكا. صافي دابا نجبد les pâtes ونصورهم لكم البنات. Voilà هادوك les pâtes هما هادو، la sauce هي هادي، راهم bien grillés كيف غادي تشوفوا من هنايا، bien grillés. ال fromage parmesan راه ماشي كيدوب فوقهم كيرجع فشي شكل، راه كيبقاو مزيانين. اللي بغى يزيد عليهم داك الساعات غادي نحط ال fromage râpé اللي بغى يزيدوا عليهم ولا ال parmesan، vraiment كيجيو un délice، يعني vraiment كيجيو مزيونين بزاف. Accompagnés ديال البيضة راه déjà voilà un plat pour le soir، c'est bien. المهم كنتمنى تجربوها البنات، la recette سهلة كيف شفتوا معايا وبصحه والراحه. وعمرت هادو ديالي باش نديرهم داك الساعة في sac congélateur ونحطهم في congélateur ولا في شي boîte ديال ال congélateur حتى نحتاج نستعملهم في حاجة اخرى. Bisous. اهلين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ سمحوا لي ما عرفتش مضبب هادشي ولا لا. المهم toujours مع le trait وديكشي كيف قلت لكم، جات عندي صاحبتي. المهم جات لعندي صاحبتي، هبطنا la cave، صايبنا ديكشي كله. الصراحة كنت غادي نهبطكم معايا دابا يا la cave ونوريكم كي ردينا ديكشي. المهم ما تخلعوش، هنايا كاين هذا الروبو كنقلب له وجهه حيت ما كنحملوش، بالليل كيخلعني نتاع Star Wars، بالليل كيخلعني كنقلب له وجهه. المهم كنخلي سام حتى كيبغي يلعب فيه عاد كنقلبو له. ما علينا، سام عمر les stickers هنا في الماريو، alors ما ديوش عليها aussi. شنو بغيت نقول لكم؟ المهم كنت غادي نهبطكم دابا، normalement ال vlog كي كان غادي يكون هو غادي تمشيو معايا la cave وغادي نستفوا هادشي اللي صايبت ونوريكم كلشي اللي كاين وداكشي اللي عملنا انا وصاحبتي وكلشي. Vraiment ردينا la cave يشعل وخاوي، surtout خاوي، تقدري ديري فيه اللي بغيتي. عرفتوا داك الاحساس ما شفتوش من نهار جينا سكننا هنا في هاد الدار. صافي البنات، alors شنو درنا؟ نقينا كلشي وهذا، وجبت انا les box ديالي من اكسيون، جبت 4 les box، كل واحد فيهم كيدير 10 اورو، 9 اورو 90 وقيله. المهم قولي 40 اورو ديال les box اللي جبت 4، عمرت جوج وكاتبه فيهم. دابا غادي تشوفوا كيفاش درت لهم la cave. ما نقدرش نديكم معايا دابا، علاش؟ تصوروا علاش؟ مراد خرج مع صاحبو، مشاو لباري اليوم ال week-end، مشاو لباري يتساراو وياكلوا ويبقاو حتى العشيه، يعني غادي يجيو قبل 9، يعني حيت 9 ما يمكن ليناش نخرجوا على برا. إبا حبسني، انا كنسى دائما les clés ديالي في الطوموبيل، كنساهم دائما، هو كيعرفها فيها هاد القضية، كنسى دائما في الطوموبيل السوارت. Ça va mon amour؟ Tu peux jouer avec moi؟ Oui, je peux jouer avec toi. Je vais juste finir de filmer. Il y a quelque chose dans ta poche. يلا prends-les. Va les jeter. Prends ça aussi. Va le jeter, maman. Mais va le jeter pas sur ça. Tu peux jouer avec moi؟ Hein. Je filme, bah oui. C'est toi qui me dérange là. Je te fais un bisou, tu vas le voir؟ Non. De miroir. En photo. Une photo comme ça؟ Une photo comme ça؟ درنا له الخاطر اللي صورنا معاه. المهم ما علينا البنات. لا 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 لا، pas maintenant. هادو les jouets اللي جاب له بابا البارح. السلامة. Lâche, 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 ça y est, laisse-moi finir, s'il te plaît, maman. المهم غزيولات ديالي، مراد سد الباب، خدا الساروت وما لاحظش باللي الساروت ديالي ما كاينش تما. يعني الساروت ديالي يعني normalement كيكونوا تما جوج سوارت، alors ما لاحظش. ومني ما لاحظش يعني خدا الساروت ديالو، خدا الساروت ديال الطوموبيل وخلاني بلا ساروت. Alors راني محبسه هنايا في هاد الدار حتى العشيه. انا كنت قلت زعما نسالي شغالاتي ونخرج شوية لواحد ال parc على رجلينا، نضحكو، نشطو، نديرو شي حاجة quand même. ايوا دابا حبسنا، حتى من la poubelle حاجة كما نقدر نهبطها ولا اي حاجه، حتى من الحوايج هادو مصايبين وكلشي ما نقدرش نهبطهم. ما علينا، نوعدكم نوريكم la cave وكلشي، تاخذوا منه فكرة l'organisation et tout. غدا ان شاء الله في الفيديو ديال غدا ولا بعدو. المهم نوريه لكم. باقي عندي روينه البنات، باقي كنصايب ليه الماريو، باقي كندير ال tri، باقي كنعرف الحوايج شتو نحطهم، باقي العلاقة نطلعها. En tout cas باقي بزاف تخربيقات. J'ai pas fini encore, mais j'ai avancé، يعني j'ai avancé au maximum. انا نوريكم، نقلب لكم كيفاش نظمت وهانتوما معايا. Voilà غزيولات ديالي، غادي نوريكم مثلا هاد les box هادو. كاينين اللي مكتوب فيهم brocante، كاين اللي مكتوب فيهم robes et polos. Polo هما ديك les polos بحال هكا ديال لاكوست ديالي ولا حاجات، هادو دياولي يعني باينين دياولي. Les robes عندي بال ticket باقي وكلشي. هادو داكشي اللي غادي نلبس، هادو يعني اللي كنطلع معايا من الصيف للصيف. Alors شنو اللي باقي لي؟ كيف غادي تشوفوا باقي vide. باقي لي les sandales ديالي، les sacs ديال الصيف غادي نديرهم في les sacs ديال البلاستيك ونحطهم فوقهم. ودائما فوق ما غادي تحلوا هادو تجبروا فيهم شي حاجة د الريحه. واحد الريحة د ال vanille كطلع معايا ديال هذا البيض اللي كناخذهم من اكسيون. ناري ريحته شحال زوينة ديال ال vanille كنظن ولا ديال ال coco. En tout cas ريحته زوينة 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 بزاف. و bien sûr هادو اللي مكتوب فيهم brocante، يعني ماشي غادي نمشي نديرهم في la brocante، ça dépend، الا بغات صاحبتي نديرها avec joie. Sinon مراد ما كيبغيليش la brocante وما كيبغيش ندير la brocante. Oui maman, mon chéri. كيف غادي تشوفوا هنا دايرة فيهم brocante، يعني المعنى ديالها هي انه الا بغيت نبيع شي حاجة غادي نبيعها، الا بغيت نعطي شي حاجة غادي نعطيها. En tout cas كاين حوايجي، كاين حوايج سام، la plupart ديال les choses، كاين حوايج سام بحال هاد الشكل. هادو ديال la marque مثلا ديال تومي، هادو يعني الا بعتهم في Vinted ولا في brocante ولا يعني كنحطهم بحال هكذا. كاين هنايا شي حويجات دياولي، كاين هنايا الحويجات هاي مخلطين ديال سام ديالي. المهم مخلط هادشي كله، يعني ما بقيتش باغاه، يعني ديال يعني نتاع داكشي نتاع البيع. عندي واحد ال box اللي نخاوي، داك الساعة نعمرو عاوتاني بداكشي اللي يكون داكشي اللي ما كنحتاجش ولا داكشي اللي فت غادي نحطو تما ديك الساعاتي. المهم الا كانت شي وحده intéressée الحويجات ديال عامين ولا 6 سنين ولا هذا راه كاين عندي، وكاين عندي حتى حويجاتي. Mais حويجاتي يعني اش غنقول لكم، يعني كنعطيهم بزاف. Alors ما عارفه شنو عندي exact، شنو اللي باقي لي. ودابا ساعة كنحيد وكندير، mais la plupart du temps واقيلا شي نهار ندير brocante وهكا نقول لكم فين انا، c'est tout. اولا نديرهم في Vinted ونعطيكم ال Vinted، ça dépend, on verra. شي نهار يكون عندي الوقت. ودابا المشكل الوقت هي اللي ما كايناش، وبنادم يدير لهم ثمن ديال brocante، mais voilà بلو ولا حاجة بحال هكذا. صافي، ما علينا غزولات ديالي. المهم هذا هو النظام اللي تبعت. وكيفاش كنلصق هاد التيكيطه؟ ما كنلصقهاش من برا، تقدروا تلقاو des étiquettes حسن عاد من هكذا. انا درتو mais انايا بليد كنشد الورقة كنكتب فيها brocante ولا غوب ولا هذا، وكندير لها سكوتش بالمقلوب وكنلصقها من داخل هكذا باش يكون لي باين. دابا في la cave غادي نستف هادشي هكذا، وباقي غادي نزيد les box ولكن حتى نحتاجهم. يعني دابا باقي كننظم، باقي كنشوف الحوايج اللي غادي نلبس. و bien sûr في هاد الشتوى راه جبت بزاف، يعني كاين شي حاجات اللي ما غاديش نديرهم باقي، وهادوك الحاجات اللي ما غاديش ندير، مثلا لقيت راسي ما غاديش نديرهم، هادوك الحاجات نيت غادي يهبطوا في ديك ال box الاخر اللي غادي يكون مسمي brocante. يعني هذاك الشيء نتاع العطي تاع اي حاجه، اي حاجة احتاجتها غادي نلقاها في les box بحال هكذا. هكا نظمت البنات. وهنايا نزيد les sandales ديالي الصيف والسيكان الصيف. مراد ما غاديش نعمل له parce que هو les polos ديالو ديال الصيف هما اللي كيلبس في الشتوى، ومني كيخرج بلا manteau كيدير تريكو. يعني هو الاغلبية الاوقات تلقاوه بالتيشورتات parce que ما كيحملش الحوايج بزاف. انايا اللي كندير بزاف الحوايج. سام راني نظمت له كلشي، هو ربحت له البلاصة هنايا، خليت له حويجات ديالو د الشتوى، السريولات، les bonnets وديكشي كلهم راهم لهيه. هنايا ديك التريكوات الخفاف، وهيدا des polos ديال لاكوست عاوتاني خفاف. وهنايا هادي خاوية normalement، راه درت فيها هاد المالطه هادي حيت صبنتها له، هاد اللعيبة هادي مالطه كيدخل فيها زعما صبنتها له. صافي، هنايا ال box ديالو كنبدلو فيه les draps ديال الناموسيه. صافي، هادشي ها عنده جوج بلايص خاويين، فهمتوا؟ دابا الروينه اللي عندي خاصني نفكلو داكشي اللي الفوق، عنده اللعاب بزاف خاصني نفضيهم حتى هما. وهنايا عندي بزاف د الحاجات l'organisation ديالي، هذا هنايا حطيت بزاف د الحاجات ديالي حتى نصايبهم. وهذا الشيء ولا عندكم شي نصيحة تنصحوني نقدر نقلع هادشي بلا ما يحط لي هاد اللعيبة، parce que كنت essayé ت نحيد له plusieurs mais لاصقين. الا عندكم شي حل كيفاش نحيدهم بلا ما تبقى هاد اللعيبة، واش ندير الزيت ولا شنو غادي ندير ما عرفتش. كاع les autocollants هاد les autocollants هادو فين ما جبرهم كانوا يجوني Birchbox، ملي كن commander شي حاجة من Birchbox كانوا يجوني. صافي Birchbox بدلو سميتهم Bellissime ولا ما نعرف. ودابا ملي كنحاول نحيدهم بحال هكذايا كيلصق. Voilà. Alors ويلا عندكم شي حل باش نحيد له هادشي ويرجع هادشي بيض كي كان، غادي نقول لكم un grand merci. صافي البنات، le coin اللي خليت له هنايا ديال les jouets، خليت له هاد ال coin، هاد les jouets جابهم له باباه البارح، هذا وجاب له هذا عاوتاني. يلا حطوهم Auchan، يلا حطوهم باقي جداد. هذا واقيلا خداه له ب 30 اورو. هذا هو الديناصور الجديد اللي داروا في Jurassic World. وهادو هاد dinosaure corne وديك الشيء حتى هما واقيلا جداد. هذا وهذا وهذا كنظن ثلاثة بهم حتى هما شي 20 اورو هكذاك. هادو كانوا عنده كنظن، oui هادشي كان عنده، هادشي كانوا عنده. هادو papa il a ramené hier que ça 3 3 avec le grand là et ça ouais. وهذا هو اللي رخصوه au lieu 2 اورو، داروا له واقيلا 5 ولا 6 ولا ما عرفت. هذا 20، هذا 30. Oui, pyjamas, c'est maman qui l'a acheté ça. Pourquoi tu joues pas avec? Parce que j'aime bien les dinosaures. ايوا صافي، المهم يلا فاق حتى هو، باقي حتى الناموسيه ما صيبتهالوش. ما علينا البنات. اشيتان. اشيتان الحرشه البنات على الصباح. T'as aimé الحرشه؟ Oui. C'était beau? Oui. Avec quoi? Regarde. T'as préféré avec fromage? Regardez en plus. Regardez quoi en plus? Regarde. Quoi? Regardez son lit. كي كيدير بالرجيلات يا وجه. Montre ta tache. Je prends ta tache. Voilà, je l'ai pris. Oh là là, j'ai pris ta tache. Oh là là. فرحان. Pourquoi t'as ça? Parce que t'es un petit bébé? عند هاد la barrière هادي كتبلو. Et pourquoi t'as ça? Parce que tu tombes de lit? Ben non. Et ben pourquoi t'as ça alors? شو كي كاع يا حبيبي. Qu'est-ce qu'il y a mon échelle de bébé? Oh, il te faut un bébé? Ben non. Je vais te manger, mec. Je vais te manger. Manger comme un fou. Tatache. Tatache. كيخبى كيخبى. كممس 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 بريفية هي تكمش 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 كممس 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 قالك تكممس كممس كممس. Tu te caches avec Nounours. Il est là. Il est là. Oh. Ah. Il est là. يا مشايبي يا ماما يا ماما. الله يحفظكم البنات والله يرزق كل وحده ان شاء الله يا ربي اللي كتمنى يا ربي امين. اللي محرومة من الدراري الله يعطيهم لك في هذا العام ان شاء الله يا ربي. Dis ان شاء الله يا ربي. Dis ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله يا ربي. Dis moi je suis gentil. Moi t'es méchant. Toi t'es méchant? Non. Toi t'es méchant. Toi t'es méchant. Toi t'es méchant. Toi t'es méchant parce que moi je suis méchante. On dit méchante, pas méchant. Toi t'es méchant. Méchante. Ozit. Ozit. Je vais pas. ايوا ايوا ازيد ايوا رون رون كلشي مسكن رون زيد رون. Tu vas voir toi? Non, tu vas viens. تشوف تشوف. Viens, tu vas voir. Tu vas faire quoi là? Tu vas faire quoi? Tu vas faire quoi? Tu vas faire quoi? ايوا. اي ايوا يمك ايوا يمك. J'ai gagné. J'ai gagné. J'ai gagné. يلا البنات خليكم دابا. باي باي مالا انا حنيني ايوا non. المهم البنات ما طولش عليكم vraiment، والله الا كان ça fait plaisir. كنت بغيت نهبط سام الكراج يلعب هو ال vélo وانايا ن organiser تما plus ونزيد نعمر وندير ونهبط et tout، دوزو معايا النهار، mais malheureusement ما قدرتش. يا حبيبي ربي يحفظ لكم وليداتكم وربي يحفظه ان شاء الله، والله يرزق كل محرومة ان شاء الله بالذريه الصالحة يا ربي امين. Voilà هو dis ان شاء الله ماما. إن شاء الله كاكابودا. Tu dis pas cacabuda. Dis إن شاء الله et c'est bon. إن شاء الله. ايوا doucement. المهم غزوله ديالي سمحوا لي على chewing-gum كنلهي بها. شنو بغيت نقول لكم، باقي تابعني الشغال صراحة ما نكذبش عليكم، باقي تابعني الشعر، عندي اللي بزاف ديال اللعب ديال سام اللي خاص مراد يخليني ن débarrasser منهم، بحال هذاك الشكل ديال ال catch et tout. خداهم له غالي وما كيبغيش نلوحهم، mais انا ما غاديش نلوحهم، كنقول له زعما ديرهم في Bon Coin Vinted وهذا يمشيو طايرين، mais voilà ما ساخيش بهم ليلو هو ماشي صافي. ما علينا، باقي تابعني الشغال، غادي نعمر له الحجيرات في هادو باش يبقاو يديروا له الاخر الضو بالليل. Oui maman oui. Après, on va jouer beaucoup, beaucoup. Non, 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 non. صافي الغزولات، المهم ما بقى لي الا نقول لكم تهلاو لي فراسكم بزاف، كنتمنى تكونوا احيما احيمك اي كنتمنى تكونوا دوزتوا معايا وقيته زوينة يا ربي ويكون عجبكم الحال، واغلت اغلت يما كنحمر ويكون عجبكم الحال. ولات المهم ما بقى لي الا نقول لكم تهلاو لي فراسكم بزاف، كنبغيكم بزاف وراكم عارفين. N'hésitez pas، ما تنساوش ال like قبل ما تخرجوا من الفيديو باش تقولوا لي بلي كيعجب لكم هاد الروتينات هادو، حيت كيعجب لكم، انا عارفه بلي كيعجبوكم روتينات ال ménage ديال ال organisation وديك الشيء، وما وريتلكمش انا نسيت. ها هما ملي كتحلي مثلا الحويجات، هنا كاين بلوز الحويجات ديالي كتلقاو هذا، كنعمر هاد الساشيات كطلع لكم واحد الريحة، ما نعاود لكم دابا بحال هاد الحوايج عمر يديروا لك ريحه الغماله ولا يعني من التصبين لهاد الريحة، ابخي تجبديهم من la cave على ظهرك. Oui maman oui tu veux câlin photo عاود. يا الله نخليكم البنات باش ندير له les photos. تهلاو لي فراسكم بزاف. Beaucoup photo. Beaucoup photo d'accord. تهلاو لي فراسكم بزاف بزاف، كنبغيكم بزاف. Toi tu l'aimes تخصتن ou pas؟ Oui. Oui beaucoup ولا شويت؟ Beaucoup. Beaucoup. ايوا كيبغيكم بزاف حتى سام، وحتى حنا كنبغيوكم بزاف. وصافي بلا ما نوصيكم البنات ما تنساوش le site، vraiment كاين les bijoux اللي ما كيتحيد لهمش rien du tout، كيبقاو لك بحال الذهب في يدك، في وجهك، في رجليك، في اي حاجة. عندي تما les accessoires واعرين بحال الذهب البنات، يعني ما كيتحيد لهم لا والو. انا غادي نخدم بها كلشي، هانتوما كتشوفوا ما حيدتهاش من نهار درتها. هاي voilà غزوله ديالي. المهم ما تنساوش ال site راه في صندوق الوصف. مراد يلاه دخل من باغي، بغيت نوري لكم شنو جاب لي، حيت انا دائما انا وياه باغيين نمشيو لباغي ناكلو les pâtisseries ديال بحال هذاك سيغيلان سي قلت عليه نقول لكم سيغيلانونا، ديك سيغيل اللي كيعمل meilleure pâtisserie مع ديك نسيت كي سميتها. Oui mon chéri ça c'est ton cadeau. وجاب لي من هذا اللي سميتو Pierre Hermé، واحد ال pâtisserie اللي معروف معروف معروف، je sais pas واش داز في شي top، je sais pas c'est étoilé ou quoi le pâtisserie. Ah bon et pourquoi c'est رجال؟ ايوا داروا له بحال اللي تقولوا un bijou. المهم بغى يقلب لي على des pâtisseries اللي غيكونوا، mais لقاهم كلهم سالاو لهم. Alors لقى لي هاد الكيك، وانا كيعجبني اصلا ça c'est macaron et ça c'est cake، انا كيعجبوني les cakes هكا الصباح، كيحماقوا علي، كنحماق عليهم. والمهم كنحماق عليهم، وجاب لي هذا اللي داير بحال bijou في la boîte بحال هكا، عجبني بزاف. Pierre Hermé هذا نتاع باري. المهم باينة le goût يكون واعر. هذا البنات هاد النقيطه هادي عرفتوا شحال الثمن ديالهم؟ تموتوا بالضحك شوار، ولكن ça fait plaisir بنادم يذوقوا يشوف شنو spécialité ديالهم. 22 اورو البنات، 22 اورو. هذا راه قد صبعي، شوية كبير شوية على صبعي، شوية كبير على صبعي، ولكن عالي بحال هكذا، mais باين فيه c'est un délice. ومراد خدا راسو هادي ب 300 euros je crois، 300 c'est ça 300 اورو 349. Et tu l'as pris en promo, non? Dans un boulanger à 10%, du coup je l'ai pris à 315. 10%. هو المهم في boulanger فيها 10% بالنسبة للناس اللي باغيين ياخذوها. C'est un truc des yeux. عقلتو مني مسافرنا لامريكا la dernière fois، ما عرفتش امريكا ولا كنا كرينا، oui كانت امريكا، كنا كرينا هادو ب 15 اورو في l'avion. وكتفرجي فيهم الافلام في عينك، mais هو باغيهم باش يلعب بهم. وسام كيقول لك c'est à moi، oui، il t'a ramené pour toi. المهم باش يلعب فيه هكا ويكون كيديرها في عينيه وكيشوف. وهادو c'est des manettes ديالو اللي دايرين بحال هيدايا، vraiment غزالين. وانا غادي نقول له بقى télécharger فيه الافلام باش نتفرج. Mon gâteau، t'es sérieux سام؟ T'as failli l'écraser. المهم هذا يبقى télécharger لي فيه الافلام، ومنين نكون متكيه ما فيا ما يتفرج في التلفازه direct، هذا تحطيه وتنعسي، زعما تنعسي على ظهرك وتبقاي تفرجي وراه عندك في عينيك الحبيب ديالي. واحد يعمل لي câlin. صافي البنات، المهم بغيت ن partager معكم بالنسبة لهادو. Ça va، ça intéresse البنات اللي كيعجب لهم هادشي، و même temps رجالاتكم اللي كيعجب لهم هادشي، اولا وليداتكم، العيالات اللي عندهم ولادات كبار. ايوا صافي، بصحتكم، كنهديه لكم الزينات ديالي، ولا ندوقو نقول لكم واش زوين وننصحكم به. Bisous.